السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان، رجعنا لكم بشرح جديد وتطبيق جديد. اليوم غادي نشارك معكم تطبيق من التطبيقات ديال فرجة. التطبيق ديال اليوم تطبيق مميز، تطبيق اللي غادي يشتغل معك على جميع الأجهزة، كذلك الأجهزة الضعيفة. تطبيق غادي يشتغل معك بسلاسة. غادي يشتغل معك التطبيق على تلفاز أندرويد والجهاز ديال تي في بوكس، وكذلك بالنسبة للإخوة اللي كيشتغلوا بالهاتف فالتطبيق غادي يشتغل معك بسلاسة. تطبيق مكتبة ضخمة، غادي تلقى فيه أي حاجة ساليت عليها غادي تلقاها في التطبيق ديال اليوم. خليكم الخوت مع الفيديو، فغادي نشارك معكم بالكود ديال تحميل التطبيق والطريقة ديال الاشتغال ديالو. وقبل ما نبداو الفيديو ديالنا، الا كنتي اول مره كتشاهد هذه القناه، قناه يونس تي في، ما تنساش تشترك وتفعل معك زر الجرس باش دائما تتوصل بالجديد. فراني الخوت كل نهار كنشارك معكم تطبيقات جداد، تطبيقات اللي شغاله دائما، تطبيق حتى كنجربو ونتاكد بلي انه شغال عاد كنشاركو معكم. المهم الخوت، بالنسبه للتطبيق ديال اليوم فغادي نتيليشارجيوه عن طريق التطبيق ديال داونلودر، تطبيق الغني عن التعريف، التطبيق اللي غادي تلقاه غير في البلاي ستور على جميع الاجهزه. فغادي تيليشارجي التطبيق، من بعد غادي تدخل له. من بعد ما غادي تدخل التطبيق فغادي يعطيك هذه الواجهه، فغادي تجي الروشيرش او دياز، وغادي تكتب الكود ديال التطبيق اللي هو 7 0 0 4 9 4. هذا هو الكود ديال التطبيق. نعاودو نأكدو الكود. الكود هو 76 0 0 49 من بعد غادي تضغط على هذا الزر، غادي يوجهك ديريكت للصفحة ديال تحميل التطبيق. وهنا الخوت كنساليو الفيديو ديالنا. شكرا على المشاهدة، نشوفكم الخوت في فيديو جديد مع شرح جديد وتطبيقات جديد.